السلام عليكم ورحمة الله. ماذا يقع في فريق الرجاء البيضاوي بعد نهاية المباراة التي جمعته اليوم مع فريق المغرب الفاسي بحصة هدفين لواحد؟ أظن على أنها كانت ستكون هدفين لصفر لولا فريق المغرب الفاسي سجل ضد مرماه. أظن على أن فريق الرجاء لسبع مباريات متتالية ليحصد طعم الهزيمة، وست مباريات لم يسجل أي هدف. لم يسجل ضد الأهلي المصري ذهابا وإيابا، لم يسجل ضد حسنية أكادير ل 120 دقيقة، انهزم أمام فتح الرباطي بحصة كبيرة وهي 3-0، لم يتغلب على السوالم في ملعب محمد الخامس بمدينة الدار البيضاء. أظن على أن شيئا ليس على ما يرام في فريق الرجاء، ومن يتحمل المسؤولية هو الجمهور أولا الذي أتى بهذا الرئيس وشجعه على أن يكون رئيسا لفريق الرجاء، ويعرف أنه ليس رجاوي أصلا وليس له الحق أن يكون في رئاسة فريق الرجاء لأنه ليس منخرطا في الفريق. هنا خرق القانون من بداية هذا، كما يقول من الخيمة خرج ميل، من ديبار رئيس غير شرعي، ليس منخرطا في الفريق، ليس رجاوي، ابن الرباط يشجع لفار ويأتي لرئاسة فريق الرجاء. جميع الجماهير ربما انطلت عليها الحيلة ديال روس رويس، وأنه رجل ملياردير ورجل لديه الأموال بإمكانه إنقاذ الفريق من أزمته الخانقة التي تسبب فيها رؤساء سابقين. أظن على أن فريق الرجاء البيضاوي أدى الفاتورة غاليا هذا الموسم، وسيؤديها أيضا الموسم المقبل، لأن الفريق ليس له أي مشاركات خارجية، لا عصبة الأبطال الإفريقية ولا كأس الاتحاد الإفريقي. سيكتفي ببطولة وكأس العرش. أظن على أن لقبين لا يسووا شيئا أمام عصبة الأبطال الإفريقية. أظن على أن فريق الرجاء البيضاوي دخل إلى مستنقع مجهول. الآن رئيس لم يعد رئيسا، لم يعد تهمه أي شيء في الرجاء، لم يعد يحضر حتى للمباريات، على عكس حينما تم انتخابه رأيناه مع الفريق ويذهب للمحمدية لمشاهدة المباراة ضد فريق شباب المحمدية، ويتنقل مع اللاعبين. وللأسف الآن اختفى عن الأنظار. لم يأتي من مصر، ذهب لمشاهدة المباراة ضد الأهلي المصري، وربما لم يشاهد حتى المباراة من الملعب، ولم يشاهد مباراة الإياب، واختفى عن الأنظار. لاعبين، ربما نصف لاعبين لا يحق لهم اللعب لفريق الرجاء البيضاوي. أين هو ذاك اللاعب اللي قال لهم أنا جاي للزاوية ديال جديدة احتراف؟ لم نرى له أثرا. أين هو مذكور هذا الموسم؟ ليس له أثر. أين هو الهبطي؟ أين هو الحفيظي؟ أين هو الزرهوني؟ أين هو خابة؟ كثير من اللاعبين لم يقدموا أي شيء. الهدهودي أيضا اليوم يرتكب خطأ جسيم بضربة جزاء لفريق المغرب الفاسي. أظن على أن كثير من الأشياء ليست سوية في فريق الرجاء. أين هو المجاهد الذي أتوا به من الجيش الملكي؟ لم يلعب ربما ولا نصف ساعة في الفريق. كثير من الأخطاء ارتكبها الرئيس يؤدي الفريق ثمنها غاليا. وأنا أقول على أن المدرب التونسي لم يعد يصلح للفرق المغربية، أو لم يعد يصلح لفريق الرجاء البيضاوي بالأخص. فالمدرب تونسي أو جزائري أو هاد المدربين من الوطن العربي أثبتوا فشلهم مع الفرق الكبيرة، على غير فريق الرجاء البيضاوي، على غير بن شيخة لم ينجح مع فريق الرجاء البيضاوي. البنزرتي كذلك لم ينجح مع الرجاء البيضاوي في نسخته الثانية. حتى في نسخته الأولى لم ينجح لأنه لم يفوز بالبطولة. انهزم في آخر دورة أمام أولمبيك أسفي، وفازت المغرب تطواني بتلك الدورة، باستثناء المشاركة في كأس العالم الأندية التي كان لها ربما طعم خاص أنها تجرى في المغرب لأول مرة، والدعم الجماهيري للفريق. وكان الرئيس ربما أوجد تركيبة بشرية متنوعة وغنية. لو أتى البنزرتي ووجد تركيبة بشرية ربما ضعيفة لن يقدم أي شيء في كأس العالم الأخيرة. أما وأتى ورأى أن هناك أرمادة من اللاعبين، كثير من اللاعبين الصالحين لم يكن يلعب رسميا، كان في الاحتياط، فما بالك الصالحي الآن؟ ربما نصف الصالحي بإمكانه أن يحكم في مركزه في الرجاء. الآن نرى أشباه اللاعبين، لا بوزوق، لا الحفيدي، لا الزرهوني، لا حتراف، لا مجاهد، لا الهدهودي، لا مذكور، لا الناهيري، لا كثير من اللاعبين، ربما 7 8 إلى 10 لاعبين لم يقدموا أي شيء. كانوا عالة على الفريق، لاعبين يتقاضون أجورهم، وداخل أرضية الميدان لن ترى حتى جملة تكتيكية واحدة بإمكانها تسجيل منها هدف.
المدرب أيضا يتحمل مسؤولية، ويتحمل مسؤولية من آتنا بهذا المدرب. أنا لم أحبب المدير الكبير حتى عندما كان يدرب منتخب تونسي، مدرب ربما تكتيك مغلق، لا يقدم أي فرجة تذكر. أخطاء التي ارتكبها الرئيس سيؤدي الفريق ثمنها غاليا، وهو يؤديها الآن. خروجه من دوري أبطال إفريقيا أمام الأهلي بمباراتين ذهابا وإيابا ولم يسجل أي هدف، 120 دقيقة ولم تسجل 180 دقيقة عفوا ولم تسجل أي هدف في عصبة الأبطال الإفريقية التي تريد أن تنافس على اللقب. ولكن حينما ترجع إلى تشكيلة وإلى أسماء اللاعبين تظن على أن فعلا هذا الفريق ليس بإمكانه الفوز حتى بكأس العرش، فما بالك بعصبة الأبطال الإفريقية؟ كيف ستفوز بالعصبة وأنت لديك لاعبين مثل مذكور ومثل هبطي ومثل حافظي في وسط الميدان، الذي لم يتبقى من الحافظي إلا الاسم، زيادة على الزاوية ديال الجديدة حتراف الذي اختفى ربما 3 أشهر وهو مختفي، لم نعرف له أثر في فريق الرجاء. الزنيتي كذلك يرتكب كثير من الأخطاء، ارتكب اليوم أخطاء كارثية أيضا، نفس الخطأ الذي ارتكبه أمام الأهلي قام به اليوم أمام المغرب الفاسي، وهو حينما يريد أن يخرج بالكرة وأنت لديك مدافعين أمامك، بإمكانك تسليم الكرة والعودة إلى مرماك، فأنت تريد أن تلعب أيضا، لأن لم يعد هناك فريق ولم يعد هناك مدرب يتحكم في هذا الفريق. فأخذ الكرة وأراد أن يدخل بها إلى وسط الميدان، فما كان من مدافع إلا أن افتك منه الكرة فسقط على الأرض ومسك الكرة باليد. لولا تساهل الحكم لتم طرده حالا. أما أشياء كارثية تقع في فريق الرجاء: غياب رئيس، سوء تسيير، غياب مدرب كفء للفريق، غياب تشكيلة بشرية قارة وتشكيلة بشرية بإمكانها أن تقدم الإضافة لهذا الفريق. كل هذه العوامل أثرت على فريق الرجاء للأسف الشديد. موسم كارثي، والموسم القادم سيكون كارثي أكثر لا قدر الله لو لم يتدارك الموقف والإتيان برئيس والإتيان بمدرب وإصلاح ما يمكن إصلاحه في سوق الانتقالات، وتفادي العقوبات التي بإمكانها تحرم الفريق من إجراء بعض التعاقدات، ثم التشطيب على عدد كبير من اللاعبين. ربما سأفعل حلقة أخرى لأضع الأسماء واحدا تلو الآخر الذين لن يقدم أي شيء للفريق، لم يقدموا أي شيء للفريق ولن يقدموا أي شيء مستقبلا. كل ما هنالك أن يجب التخلص منهم. والسلام عليكم ورحمة الله.